شلونك عمو؟ شلون صحتك؟ انو صف انت؟ اهلين عمو، اهلا وسهلا. صف تاسع انا عمو. صف تاسع، كويس كويس. 57 في 87 شو تساوي؟ ها؟ 57 في 87؟ شبك ولا ساكت؟ جاوب هلا شو عم بيسألك. 28 في 62 شو تساوي؟ 28 62؟ الله يوفقك فضحتني، بس ليش ما عم تجاوبوا لك؟ يوب لسه ما وصلنا لهون بالرياضيات. شي ما بتعرف؟ ضعيف واشباخ، بس قالوا بتربيه ما بيعرف الصبي. شلون نجحان انت صف التاسع بالغش مو؟ حرام بين عليه زعلان، دقيقة ضحكه. ايش كان اسمك امبارحة؟ لك ليش ضربته انت؟ لساته زعلان، دقيقة احكي له نكتة مشان تضحك. عمو اسمع هالنكتة، اسمع. المرة سمكتين التقوا، قالت وحدة للتانية انا بعرفك شي؟ قالت لها لا يمكن تشابه اسماك. حلوة برافو يا البيخ. عجبتك مو؟ ايش بلاش ابنك ما بتضحك؟ كانه دمه سميك شوي. عمو بدي اسالك سؤال، حواليك شي حدا زمرة دمه O كهريز؟ كني هاي زمرة جديدة نازلة على السوق يعني. ايش كانت O كهريز؟ ايه عمو زمرة جديدة هاي، شخص واحد بس كل القطر عنده اياها الزمرة O كهريز. ومن هلا عملوا شي ولك؟